بتعاني من اضطرابات النوم وصوت الشخير بيحطك في مواقف محرجة وبيسبب إزعاج للي حواليك، أهلك بيشتكوا من صوتك وانت نايم. لو عايز تتخلص من مشكلة محرجة زي دي للأبد، تابعنا مع دكتور أيسر بسالي، استشاري طب وجراحة الأنف والأذن والحنجرة وجراحات الشخير بالليزر ومناظير الجيوب الأنفية، وموضوع أسباب الشخير أثناء النوم. انتظرونا في برنامج صحتك الجمعة الجاية الساعة 6 مساء.